اهو بقاله اسبوع كامل على الحال ده يا دكتور. رمى البي اس 5 وطلع الاتاري ابو دراع وقلنا ماشي. صلح الكاسيت القديم وعمال يشغل في اغاني ستار ميكر اللي كان مسجلها من 2003 وقلنا معلش. لكن توصل انه ماسك الماك بوك ومصر ينزل عليه ويندوز فيستا وياهو ماسنجر، ده كده كتير قوي يا دكتور. واضح ان اخوك بيمر بحاله نوستالجيا حاده. حاله ايه؟ زي ما انت شايف اخوك عنده حاله حنين شديد للماضي. ادعوا له. الله. خد ياهو بتاعي عندك وضيفني وابعت لي كل الاغاني دي، بالذات اغنيه تبارك اللي انت كنت مشغلها. مفيش فايده. رغم ان يوم اجازتك اليوم الوحيد اللي مش بتظبط فيه المنبه وتسمح لنفسك تنام فيه براحتك، لكنك بتصحى بدري على صوت العصافير اللي قررت النهاردة تتأمر عليك وتصحيك في اليوم اللي كنت مستنيه طول الأسبوع عشان تنام. بس بدل ما تتضايق بتكتشف إن مخك بياخدك في رحلة زمنية لبلكونة بيتكم القديم اللي كنت بالعافية وانت طفل صغير بتطول تشوف منها الشجرة الكبيرة اللي مليانة عصافير، وبتسمع نفس الصوت اللي بتسمعه دلوقتي. وفي الخلفية بتعدي ذكرى خافتة مشوهة لبتاع الروبابيكيا وهو بيقول بلاستيك اجيب ألموني اجيب البيعة. بتكمل يومك زي كل يوم لغاية ما بيرن موبايلك فتلاقي مكالمة من صاحب قديم بقالكم سنين ما تكلمتوش. طب فاكر بقى وسط البلد بالليل واحنا ماشيين عند دار القضاء العالي لما بتستعيدوا ذكرياتكم سوا عشان تخلص المكالمة وفجأة تقفش نفسك متلبس بدمعة بتنزل من عينك ببطء، تداعب وتحضن ابتسامة خفيفة مرسومة على وشك. بعد شوية بتلاقي نفسك بتغوص في مشاعر كنت بتحسها في فترة زمنية فاتت وعدت وبقت موجودة بس جوه ذاكرتك. بتقرر تمسك ورقة وقلم وبتبدأ تكتب. لم يفهم كيف تجمع مشاعره ما بين الاطمئنان الشديد والقلق المزعج، وكيف مزجت أحاسيسه فجأة بين الراحة والألم. أيمكن أن يتصالح الرضا مع التذمر لدرجة العناق؟ كيف يفسر كل تلك التناقضات التي اجتمعت فجأة بداخله، وما بين ابتسامات ودموع وذكريات وخيالات أدرك أنه ما هذا إلا الحنين. الحكاية دي مش حكايتي أنا، لكنها حكاية كل حد عاش على الأرض باختلاف المكان والزمان. حكاية النهاردة هي حكايتنا كبشر مع النوستالجيا، مع الحنين. في القرن ال17 وتحديداً سنة 1688 دمج طالب الطب السويسري يوهانس هوفا كلمة نوستوس اليونانية ومعناها العودة للديار مع كلمة ألجوس ومعناها الألم عشان يكون كلمة جديدة تماماً وهي نوستالجيا. الكلمة اللي كونها واستخدمها عشان يوصف بيها الألم النفسي اللي كان بيعدي بيه الجنود اللي راحوا يحاربوا في أماكن بعيدة، واللي كانت شدة حنينهم لأوطانهم بتظهر عليهم في أعراض زي الاكتئاب والقلق والحمى وخفقان القلب، واللي بتوصل من شدتها أحيانا للموت. وعشان كده تم تصنيف الحنين وقتها مرض عضوي حقيقي مش مجرد مجاز. وتمر السنين والنظرة للحنين كمرض تبدأ تقل شوية بشوية عشان يتحول بعدها الحنين من مرض كده كامل متكامل لمجرد عرض من أعراض حالة نفسية اتسمت وقتها ميلانكوليا. مش بتفكرك بحاجة الكلمة دي؟ مش فاكر حد قال عليك ميلانكوليا قبل كده؟ أهي جت من هنا. ويفضل الحنين يتشاف بالنظرة السلبية دي لغاية ما تنقذه كتابات العصر الرومانسي اللي حولت النظرة للحنين من مرض للحالة الشعرية المشاعرية اللي كلنا عارفينها وبنختبرها، واللي أحيانا بنبقى مش عارفين إزاي مشاعرنا بتدمج إحساس لذيذ مع إحساس مؤلم في نفس الوقت. إحساس كده بيوجع بس عايزه يكمل عشان فيه ذكريات حلوة، لكن ياريت ينتهي عشان بيوجع بس مش عايزه يخلص عشان لذيذ. نعم، إنه الحنين لحبيب غادر بإرادته أو بغير إرادته. غادر بالجسد أم لا يهم، المهم أنه غادر. جسدته الذاكرة ونفخت في صورته نسمة حياة، فدارت عجلة الزمن سنوات عديدة للوراء. تشابكت الأيدي من جديد وتراقصت القلوب فرحا.
أيمكن للذكرى أن تفتح في براح القلب باباً ليدخله الشجن؟ نعم، إنه الحنين. الحنين لحلم قديم بعد أن ولد أو كاد تكالبت عليه الأيدي حتى اختنق. أيمكن أن تنقلك ذكراه لمكان راحة مفترش بألم الفقدان؟ عايزك تسمع معايا الصوت ده وقول لي بيفكرك بإيه. مش بيفكرك بحاجة الصوت ده؟ لو انت من مواليد الثمانينات او التسعينات زي حالاتي، فغالبا الصوت ده هيكون مرتبط معاك بذكريات او مشاعر واشخاص ما. كانت ايام حلوة. استنى، هي فعلا كانت ايام احلى من دلوقتي؟ ظاهرة تذكر الماضي بصورة وردية وصبغ حالة من الرومانسية والمشاعر الجميلة على احداث الماضي هي ظاهرة معروفة في علم النفس باسم روزي ريتروسبكشن. ممكن نكون مش عارفين بالظبط ليه مخنا بيلعب اللعبة دي معانا، لكن اللي مش محتاج مجهود كبير عشان نرصده هو إن ظاهرة الروزي ريتروسبكشن هي أحد الظواهر اللي كتير من السياسيين والوعاظ الدينيين بيقدروا يكسبوا بيها مشاعر الجماهير لما يتكلموا عن عظمة ونقاء وأمجاد الماضي، عشان تلاقي نفسك فجأة مشتاق من كل قلبك ترجع عصر عمرك ما شفته ولا عرفته، ومش بالضرورة أبدا يكون بالصورة الحالمة الرومانسية الجميلة دي. بالعكس، غالبا كان عصر عادي جدا زيه زي العصر اللي بنعيشه دلوقتي بكل تحدياته، لكن بصورة ما أصبح جزء من ذاكرتك وجواك اشتياق حقيقي ليه كذكرى جميلة عمرك ما عشتها. وزي ما قال الكاتب الأمريكي جون جرين، أنت لا تتذكر ما حدث، ولكن ما تتذكره يصبح هو ما حدث. نعم، إنه الحنين. الحنين لشخصك القديم الذي تلوث وتدنس في رحلة الحياة، فمرض واحتضر ولم يتبق منه سوى رفاته. تضعها بين يديك لتتذكر وتبتسم وتبكي، وسرعان ما تبعث الرفاة لتحيا الحاضر بكل تفاصيله وألمه، غير عابئة إلا بالتحليق في سماوات النقاء، ولكن فقط في الخيال. أيمكن أن تملأك مرافقتك لشخصك القديم بالرضا المختلط بتذمر الرحيل؟ طاحونة البن جزء من طفولتنا، طاحونة البن جزء من طفولتنا، فكيف ننسى وعطر الهال فواح. ريحة البن والهال كانت النافذة اللي بيقدر منها نزار أباني يطل على الماضي ويختبر الحنين للطفولة. ريحة التراب بعد المطر كانت الشرارة اللي بتشعل الحنين للوطن عند دكتور قاسم يونس في أغنية خدني عبلدي من غناء نانسي حواء. النسيم والتلج والشتاء وقلبة الفصول كانت اللوحة اللي بترسمها فيروز في أغانيها للتعبير عن الحنين، لدرجة ارتباط صوتها بالتلج والشتاء عند ناس كتير. كل الأوصاف دي مش مجرد زخرفة لغوية لأشعار وأغاني حبيناها باللغة العربية، لكنها سيم مشترك بين كل البشر من كل الشعوب للحاجات اللي بتقدر تحفز الحنين وتشعل شرارته. أحد الأمثلة المشهورة عن ده هو طعم كيكة المادلين مغموسة في الشاي، اللي كانت بتقدر تاخد الروائي الفرنسي مارسيل بروست لعالم الحنين وذكريات الطفولة بشكل لا إرادي تماما. وصف ده في روايته البحث عن الوقت الضائع، وتسمت بعدها ظاهرة الذكريات المرتبطة بأكلة معينة أو ريحة معينة بتأثير بروست. ودي الملحوظة اللي لقطها علماء الأعصاب ودرسوها عشان يشرحوا لنا بعدين إن الإشارات العصبية اللي بتيجي من الأولفاكتوري نيرف أو العصب الشمي بتاخد هاي واي على طول على منطقتين في المخ وبتحفزهم، اسمهم الهيبوكامبس والأميجدلا. وجيس وات، المناطق دي في المخ متخزن جواها كل ذكرياتنا وعواطفنا، وتحفيزها بيقدر يحفز جوانا الحنين اللي بيجي معاك كل الذكريات وعواطف الماضي. نعم، إنه الحنين. الحنين لمكان تواجدت فيه ساعة، يوما، أو ربما شهرا أو سنوات، ولكن عودتك إليه بخيالك تحيي بداخلك كل تفاصيله الجميلة. تستحضر أشخاصا بعينهم ومواقف بعينها، تستحضر حالة وشعورا لم يتبقى سوى في الذاكرة. نعم، إنه الحنين.
الحنين حتى للمجهول الذي لم تدركه يوما، ولكنه غرس بداخلك لا تعرف كيف. ما أعجبها النفس البشرية بصورة التقطت منذ سنوات تنفتح نوافذ الحنين، بأغنية بسيطة أو موسيقى عابرة تستحضر حياة بالكامل، بمقهى تلمحه سريعا تتحول العربة التي اكتست بها من أمامه إلى آلة زمن، برائحة رقيقة أو حتى كريهة يتعانق الأشخاص من جديد، بقطرات مطر تداعب جسدك الضئيل تتلاشى حدود المكان والزمان. إنه الحنين، إنه الإنسان، إنها الحياة.